السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. ان شاء الله النهاردة معانا السيراتو 2010 هنركب فيها ليد ابواب. نفتح كده الباب ده، اول باب ركبناه زائد الكربون حوالين ازرار الازاز واللوك اهو. طبعا انا ركبت الليد لكن الكربون مش انا اللي عامله طبعا. ماشي. وادي الباب التاني الليد راكب فيه اهو، وادي التالت ده لسه ما اتعملش الحته دي دي معموله اهي كربون، والليد اهو. الباب الرابع اتعمل ليد ولسه الكربون. تمام. بنعمل حوالين الازرار كربون. تمام. وادي الهوايات معموله كربون، والليد بيمشي مع الهوايات. وطبعا فكينا الكاسيت وعملنا الفريم بتاع الكاسيت برضو اهو زي ما انتم شايفين. الفريم كربون بيدي منظر للطابلو بصراحة. كربون مع الليد هيبقى فيه اداء كويس. تمام. نكمل باقي الليد ونرجع تاني. كده احنا عملنا الكربون وقفلنا الليد زي ما انتم شايفين. بصوا التقفيل، الليد ماشي من فوق لافف عند الساعة ونزل تاني تحت اهو، ولافف رايح على طابلو الناحية الشمال. وده منظره بالكربون اشيك. وده الليد بعد ما خلص زي ما انتم شايفين. طبعا الصورة غير الحقيقة. ركبنا في الاربع ابواب الليد RGB بغير الوان يعني. تمام. اصفر واخضر واحمر وموف وبرتقاني، كل الالوان اللي انت عايزه. ابلكيشن موبايل اهو بعد التقفيل اهو. نعمل اي حاجة في اي حاجة، ما عندناش حاجة مستحيل. ادي الليد ده زي ما انتم شايفين شياكة بصراحة الليد. وبعدين زي ما قلت لكم الصورة غير الحقيقة بصراحة. واهو الابلكيشن على الموبايل اهو، وصاحب العربية بيقلب في الموبايل في الليد بلوتوز. يقلب بلوتوز بالابلكيشن يغير الوانه، وبيشتغل مع الموسيقى بتاعت الكاسيت. سيراتو 2010 شغل اي موسيقى يشتغل كده مع الموسيقى. تمام اهو طابلو والاربع ابواب LED ابلكيشن موبايل. معنى كلمة RGB يعني اللي هو بيغير الوان. وده كان الليد RGB في سيراتو 2010. كان معكم حمادة DJ.